الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أزول فلاون، مرحبا يسون، مرحبا بكم في قناة النهار تي في مع الشيخ النووي. طالع حابط الشيخ النووي في النهار تي في. قبل ما نبداو ونروحوا للمواضيع كالعادة كما ولفناكم، احنا دائما نقولوا باللي نبداو ونستبركوا البرنامج تاعنا طالع حابط بدعاوي الخير. دعاوي الخير هما حاجة بسيطة من عند الجدود والشيوخ ابوياتنا البركة، يدعونا للجزائر، ربي يحفظ الجزائر ويحفظ شعبها ويحفظ كاع الناس وليداتها. بدون اطاله اطلق لنا يا رضوان دعاوي الخير. يا رضوان اطلق. احنا نقولوا الله يحفظها، والبلاد هذه ما تنخص عليها دعوه الصالحين ودم الشهداء، وراسك لا خصت. قال لك الجزائر نخله واللي كلها يخلى. الله اكبر. الجزائر نخله واللي كلها يخلى. ادعي لنا الجزائر، ادعي. ولدي راك رابح فيك بالجزائر. ادعي والله غير صادق، والله غير راك رابح ان شاء الله. الله يحفظ الجزائر. زيد رابح اولادها. ربي ان شاء الله يربحكم ويخلصكم ويشيل لكم باغيين الله يقضيكم. الجزائر الله ينورها، الله اللي يبغى الجزائر ان شاء الله يربحها ويسعي ان شاء الله. وحنا لا تروح. يعطينا الخير، يعطينا العام زين. امين. الله يربح هذه الشبيبة ان شاء الله. يا خويا الله يحفظنا بلادنا. امين. ولا شافنا رئيسنا. امين. واللي يبغى الجزائر يعمل ربي يجيبها بسهول. امين. الله يحفظ بلادنا ويحفظ اولاد بلادنا ان شاء الله، وخمسة في عيون الحساد. وكما قال الشيخ ناس مشريه، تحية الناس مشريه اللي رحبوا بنا، تحية الناس تاع خمارت، ناس النعامه، ناس عين الصفراء، ناس الخيثر، ناس سعيدة، ناس تيارت. الشيخ قال الجزائر نخله واللي كلاها يخلى، معناها الجزائر يا جماعة اللحم تاعها مسموم، راه اللي خلط فيها ويخونها ربي ان شاء الله يخونه في الدنيا وفي الاخرة ان شاء الله، ويمرمدوا في الدنيا وفي القبر وفي الاخرة ان شاء الله، اللي خلطنا في منا الجزائر. بدون اطاله وبلا ما نضيعوا الوقت لانه الوقت ثمين وحنا نعرفوا نخدموا ما نعرفوش نهضروا ونضيعوا الوقت. رضوان وجد لي الملف رقم واحد، الملف رقم واحد راك واجدة، ما تطلقش حتى حبس حتى نقول لك رضوان. يا جماعة الخير، على بالكم باللي الجزائر فيها السلطة المركزية والسلطات المحلية. السلطة المركزية هي على بالكم الوزارة والدنيا والحكومة و والسلطة المركزية المحلية في كل ولاية كاين سلطة محليه، سلطات les autorités locaux، locales ولا locaux، يقولوا local ولا locaux، locaux local محله. المهم قلنا مثلا قطاع الصحة اللي هم جميع المواطنين على راسه هاودي، خلاص خلوني نكمل خلاص local ولا locaux في زوج كيف كيف. قلنا قطاع الصحة اللي راح حاكمه الوزير عبد الملك بوضياف راه هنا في الجزائر ويظل يدور، رانا نعسو به يظل يدور. يا جماعة القطاع تاع الصحة راه مهرود على مستوى السلطات المحلية. شفنا العجب لما تروحوا للجزائر العميقة تشوفوا العجب، تقول راكم في بلاصة، تقول راكم في تورابورا في افغانستان، تقول مضروبة بالنابالم، مضروبة بالستينجر، مضروبة بال missiles. ما فهمناش البلاد هذه، الناس اللي راهم يخربوا فيها ما نعرف لا اولادها ولا importés ولا ما فهمناهمش كاع، ما راهم يطيحوا علينا. المهم عندنا ملف اليوم تاع وزارة الصحة، قضية تاع الصحة، نسمعوا السي بوضياف عبد الملك واش راح يقول ومن بعد نكملوا الحديث. عطاك لي سي عبد الملك بوضياف. تاع بيروقراطيه اللي كثير من المستثمرين يعانوا منها راح تزول، هذه راح تزول نهائيا. مش ممكن اننا اليوم مع هذا l'agence نقبل مخبر دولي يجي يدير لي اي دواء يعني ما عندوش ابعاد تقنية او تكنولوجية للجزائر، ونقول باللي هاو جا ودار لي ونجعلوا صناعة وطنية ونخلي البقية نتاع الادوية اللي نتاع ال princeps وهذه والدنيا يعني ندخلها في حبس l'importation تاع حبس. عبد الملك بوضياف والله كما هو كما باقي القطاعات والوزراء كي تسمعهم يهضروا تقول راهم يهضروا على مملكة افلاطون، مدينة افلاطون الفاضلة، كل حاجة في بلاصتها. كي تروح لل terrain تشوف العجب، دوك هنا راه يهضر على الدواء وعلى التكنولوجيا ونداووا بعضنا بالانترنت، والدواء راه منا ورانا خير من الامريكان وعندنا اجهزة خير من المانيا. كي تسمع هكذا تقول صح كاينه منها. كي نروحوا لل terrain نشوفوا العجب، نروحوا لل terrain، نروحوا لل terrain رضوانه. هيا روح اطلق لي فيديو الاول جبناها كمين من الخيثر. احبس رحنا للخيثر البارح، هاي المؤسسة العمومية للصحة الجواريه الخيثر، هذه بمثابة مستشفى عندهم 9000 نسمه وكاين الدواور اللي دايرين بهم. روح للمصلحة الاستشفائيه كيفاه دايرة سي بوضياف، شوف القطاع تاعك في الخيثر. اطلق النووي، اطلق النووي، قلع النووي. هذوك الفيراج. ها chantier، هذا ماشي chantier، مصلحة الولادة. بس انا شوف مصلحة الولادة chantier. الباربة، الحديد، ciment، carrelage، ال brique. دخلنا لداخل، ها قرعة تاع الغاز، شكاير تاع السميد، الملح. هذه مصلحة استشفائية هذه. شوفوا يا عباد الله، شوف ابو ضياف، شوف ابو ضياف الصحة تاعك. قال لك احنا خير من الامريكان، قال لك احنا خير من المانيا. يا ابو ضياف شوف الصحة تاعك، شوف هذه المصلحة يا جماعه، دايرينها جماعة ذيابه. الذيابه قلنا الصحة بين ابو ضياف وذيابه. الذيابه على المستوى المحلي ياكلوا في المصروعه، يبزنسوا، يديروا في les projets. كنت تشوفوا بعينيكم هاي المصلحة ما فيها لا طبيب لا فرمليه، لا يديك لا يجيبك، لا حياة لمن تنادي ولا تنادي من حياة. هالك المرضى يستناو والطبيب ما كانش. هالك chantier. ها المؤسسة العمومية الخيثر، تحية الناس الخيثر الطيبين. نشوف مصلحة الولادة، نشوف مصلحه. كاينه مصلحة الولادة عندكم هنا؟ عندنا هنا مصلحة الولادة. تخدم normal ولا لا؟ ما كانش، ماهيش تخدم، عندنا فيها ال matériel، عندنا فيها كل خير. عندنا احنا النسمه تاعنا، غير النسمه تاعنا راه فيها 9000. هنا عندنا في بلديه الخيثر هذه فيها 9000، 9000 نسمه. ما نحكي لكش على قرية سيدي خليفة، هذه 3 كيلومتر بعيدة علينا. صح، المشكل وراه، خلينا 9000 نسمه ولا 100000 نسمه، المشكل وراه. المشكل احنا عندنا شنو؟ العيادة هذه ما همش باغيين يحلوها. قال لك ما نفتحوا لكمش عيادة، باغيين كيما هاك. قال لك ودي ولادكم، خلي المراة اللي تجي هنا خليها تموت. خليها تموت. احبس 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 يا رضوان، يا رضوان stop احبس. يا جماعة كون جات في العيادة ما كانش. عيني عينك السرقة، الذيابه يسرقوا وياكلوا في الجيفه عيني عينك. شوفوا هنايا كي راهي التوسعة، هذا البنيان كاع تاع المصحه ما يستخدم، ما كاش طباء، راهم يزيدوا يبنوا فيه، يوسعوا وياكلوا في المصلحة. اطلق لي فيديو. شوفوا يا جماعة، هاوليك شوف، احبس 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 رضوان، شوف احبس رضوان. شوفوا يا جماعة الخير، هنا normalement كاين un voile de contreventement تاع مكافحة الزلزال. احبس، هم دايرين في بلاصتو ال brique. هذه في اسرائيل ما كانش، ما كان حتى بلاد دير هذا الشيء. دايرين ال brique في بلاصة البيطون، دروك يفينيه يكوليه ويلبسوه ويخلص عليه بيطون ويدير له barre تاع حديد. شوفوا كيف داير يا جماعة، هات رضوان. ها شوف، شوفوا هذه، شوف شوف هاوليك دايروا زعما شغل voile contreventement، voile تاع الزلزال، وال ferraille بال six، وال six راه ممنوع في المنشآت العمومية. ها دايرين زعما شغل voile، دايرين ال brique في بلاصة ال voile ويخلص فيه voile. السي بوضياف الذيابه تاع الخيثر تاع ولاية البيض، هاو deuxième voile. شوفوا يا ناس، شوفوا الذيابه واش راهم دايرين في الجزائر، دايرين ال brique ويخلصوا عليه voile، وكي تضرب الزلزال يموتوا الناس، يقول لك قدر الله ما شاء فعل. ها ماشي يا رضوان، هذه في الخيثر في بلديه الخيثر. شوف يا جماعة، شوف شوف خلاص انت الحيط قديم يخلصوا عليه جديد. هاو الحيط قديم، هاو داخل في الحيط جديد، ومن بعد يدير له ال métrage ويخلص عليه في الفاتورة. خليها تخلص، الله لا قعد قاع قال له تخلص خلاص. شوفوا هنا، شوفوا شوفوا يا جماعة، شوف شوفوا العجب، شوفوا شوفوا العجب. ما كانش هذه ما تلقاها في حتى بلاد. روح لي من الخيثر، روحوا لبوشنافه لتخمرت، نفهمكم مليح في تخمرت، العيادة المتعددة الخدمات كشيشات بوشنافه بتخمرت. تحية الناس تخمرت. تخمرت هذه فيها زوج عيادات تقول سبيطار وما فيهمش الطباء. هاي العيادة القديمة. السلام عليكم. مخدومة اللهم صل على النبي، ما فيهاش طباء. بزاف هنا ما كاينش طبيب. هذا ماشي متاكد لك هنا كاين. هو صح. واش بيه ولدك، واش بيه؟ راه مريض. المهم رضوان مشي، هاي لك العيادة تاع بوشنافه في تخمارت جديدة، الله يبارك، تقول سبيطار ما فيها لا طب لا والو، خالية على عروشها. ها شوفوا الله يبارك يا سي بوضياف، شوفوا العيادات اللي راهم يتبناو في الجزائر العميقة، ما كان لا طب لا فلام لا والو، الدنيا هامله مال بلا راعي. روح الاخرى، روح باش نربحوا الوقت. روح، هذه العيادة القديمة دايرة كالبوبيه، هاي العيادة الجديدة دشنها الوالي في 30 جانفي، عنده واقع 10 ايام اللي دشنها. كيف كيف القديمة فارقه ما فيها والو، والجديده فارقه ما فيها والو. يا سي بوضياف انت في الجزائر هنا تقول لنا رانا خير من المانيا، ورانا مكلاسين الاولى في الطب، ورانا الاجهزة خير من فرانكفورت، ورانا عندنا سكانير خير من طوكيو، والدنيا مخروبه. في 30 جانفي دشنا السيد الوالي بن تواتي عبد السلام والي ولاية الثالث، دشنا عيادة متعددة الخدمات، والخدمات ما كانش. العيادة كاينه بصح الخدمات ما كانش. احبس رضوان، احبس احبس رضوان. الوزير بوضياف والذيابه تاع تاخمرت والذيابه تاع الخيثر، الذيابه تاع البيض وتاع التيار تاع الصحة، هابطين كيما راكم رضوان، هابطين. زيد لهم وحده. اطلق رضوان، اطلق عليا. هذا الملف تاع الصحة تاع ابو ضياف، نفس الشيء في الملف تاع التربية. نوريه بن قبريط رمعون، كي تسمع لها تقول انت احنا رانا بلاد العلم والعلماء، بصح كي تروح للمرافق العمومية تاع التربية وتاع المتوسطات وكاع تلقاها مخروبه مخروبه. اطلق لي ال sonore تاع الوزيرة بن قبريط. إنني أعرف الصعوبات التي تواجهكم أحيانا، ولكنني أعلم أيضا أن أغلبكم يحب عمله. نعم. أن أغلبكم ملتزم. ويشعر بالحماس عند القيام بوظيفته. نعم. أعلم ذلك لأنني التقيت الكثير منهم. نعم، نحن كذلك يا سيدتي الوزيرة، التقينا بمؤسستك مخروبة في كل مكان، خاصة في الجزائر العميقة. ولو كان جات غير علم ما عليهش الله لا قراو. لحقت يا جماعة الذيابة راهم يحوسوا يقتلونا ولادنا، يقتلونا ولادنا. لحقت للجرائم، جرائم القتل المبرمج. قتل مبرمج معناها programmé، أرواح تموت السمانة الجاية ولا العام الجاي في الجزائر. أرواح عندي تقرأ وراك راح تموت بالك على شهر ولا شهرين. الموت المبرمج في الجزائر عند المؤسسات التربوية هذه في الحقيقة مشاركين فيها كاع، ما نقولوش من قبريط. فيها الناس تاع الرقابة تاع البناء والتجهيزات العمومية، فيها السيد الوالي. رانا نهضروا على ولاية سعيدة، دائرة عين الحجر، شفنا فيها حاجة ما صراتش في التاريخ. مؤسسة السيام يبنوا فيه مدغول مبني بالتراب يا ناس، سيام مبني بالتراب، مبني بالتراب بالتراب. لو كنت تزلزل 1.3 يموت اولادنا. وانا وجهت نداء للسلطات على راسها من رئيس الجمهورية حتى للوالي، يا ناس انت نحن الشيطان، اولادنا راح يموتوا، الذيابه راح يقتلونا اولادنا. ونطلبوا منكم تفتحوا تحقيق. عشي لا يصرى المهازل اللي تصرى في البلاد. او تاكلوا الدراهم، تسرقوا ما عليناش، ما تقروناش ما عليناش، تدونا ما عليناش، تقتلونا ولا لا اولادنا non. اطلق لي فيديو تاع عين الحجر في سعيدة. اليوم رانا متواجدين في مدينة عين الحجر، مدينة عين الحجر بولاية سعيدة. راه البرد، كاين البرد، وبالذات في متوسطه الشهيد، متوسطه الشهيد فلالي عبد القادر في عين الحجر. الشهيد فلالي عبد القادر الله يرحم الشهداء ويرحم خاوته الشهداء اللي ماتوا على جال هذا الوطن. ولكن الحكاية هنا درك يا جماعة كما راكم شفتوا، الكارثة اللي راهي في هذه المتوسطة، اللي ما كان لا انسان لا دين لا وسع دين لا اخلاق لا رجل لا نيل لا توصل هذه الحقيقة مع الجمهور تريد كاع جديد. والنداء احنا حبس الفيديو، حبس المهبول تاع النووي، اذا ما نحبوش يهضر انا نهضر، راه سجلها بالريح. النووي بعثته راح لسعيده، راح سجل بالريح، ما ال son كاع عيان. انا نهضر درك. النووي المراسل هذا لازم نرفدو من الخدمة خلاص. خلينا انا نعلق، اطلق لي فيديو على la voix off. هيا روح اطلق يا جماعة. شوفوا هاي ثانوية تاع فلالي عبد القادر الشهيد، سموه على الشهيد، ما يحشموش. شوفوا يا جماعة، روح عاود ولي رضوان، عاود ولي لي بالبداية كما راه خلاها النووي المهبول. عاود رد، زيد مشي، avancer avancer، زيد شوية avancer يا رضوان، زيد avancer قدام. لا راح لك الفيديو، راح لك كيما عند ال poteau يا رضوان، الدقيقة راهي في ال poteau. ها مشي، شوف روح يا جماعة. شوفوا يا جماعة، هذه من برا كاين ال fiche poteau، الجماعة تاع génie civil يفهموا الامور التقنية. احبس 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 كيما راك، عاودوا لي، هبط شوية ولي marche arrière. احبس احبس يا جماعة الخير، جماعة génie civil، هذاك يسموه ال fiche poteau، ال demi poteau، كاين اللي يسميه demi poteau، كاين اللي يسموه fiche poteau. fiche poteau هذا يجي تحت ال zéro، تحت السومه، تحت ال sous-cintre تاع ال zéro. شوفوا كيفاه داير، شوفوا السنتوره وشوفوا ال poteau وين جاي. اطلق بشوية، اطلق، شوف، اطلق، يروح، شوف شوف، احبس، عاود ولي، ال poteau ماهوش فوق خوه، ولو كان غيجا ماهوش فوق خوه. روحوا نتحداكم، ديروا ال carottage، عايروا البيطون، كل ما تلقاوش 20 30 barres مانيش نوي ونخلص، انا نخلص. اطلق لي فيديو. شوفوا يا جماعة الخير، مبنية بالتراب، والله غير بالتراب. هذه مؤسسة، شوفوا كيفاش داير. شوف هنا من المفروض voile، شوفوا كيفاش داير، شوفوا les escaliers كيفاش دايرين، سرقه بعيني عينك في الطريق. وكي جا سيد الوالي على جال الفضيحة هذه، واش قال لهم؟ قالوا له سيد الوالي خلاص دوك نديروا تقنيات جديده، نلبسوا نقطوا ال défaut ات ويربح المالطي. ولا ضربت كاس زلزلة وماتوا ذراري، قال قدر الله ما شاء فعل. شوفوا البيطون كيفاش داير يا جماعة. اقلع لي النويه، اقلع لي المهبول هذا، قلعوا لي. شوفوا يا جماعة الخير، هابلك هنا الداخل يا ودي، اقلع لي النوي المهبوله. ها احبس، ها هاوليك، احبس احبس، ها التراب، احبس احبس. هاوليك يا جماعة التراب، تمسوا بيدك يطير. ها التراب، ها تراب، تراب راشي كاع راشي، بيطون راشي مازال كاع ما تكملتش. هاوليك راشي يا جماعة. هذه راح يقراو فيها البراء اولادنا. وراك كواليس عايده، ورا ال service technique، ورا ال CTC. اقلع لي المهبول هذا، قلعوا لي. هاي مشقه، هاي مدقدقه، زيد مشي مشي. مخروبه يا جماعة، مخروبه. avancez avancez، نوري لهم واحد الحاجة واحدة اخرى. avancez. يا جماعة الخير، ها شوفوا هنا، احبس احبس، شوفوا هنا، شوفوا ال défaut هنايا، هنا احبس احبس، هاو ال défaut، هاو ال défaut. هذيك بلا وين دايرين السلك، يبنوا فيها بال brique، زعما comme quoi باللي béton، هو ما كان لا بيطون لا والو، خرطي في خرطي. يعمروا في ال défaut بال brique ويلبسوه باش كي يتسلم المشروع، اللي يجي يسلم المشروع يدير la réception عادي normal. هو راه مخروبه، البيطون مدخول، كل حاجة مدخوله. يا جماعة نوجه نداء للمسؤولين تاع البلاد، الوزير الاول سلال، بدوي، طلعي، كاع الناس اللي عندكم مسؤولية في هذه البلاد، وزيره التربية، الوكيل الجمهورية، هذا التبهديله هذه، الكارثة هذه لازم ما تفوتش. هذه المتوسطة ومسمينها على الشهداء، والله من الشهداء غيذبحوكم كما راكم يا الخداعين يا ذيابه. الذيابه تعال سعيدة مدير التربية وبالقبريط هابطين كما راكم. اطلق رضوان، زيد لهم واحدة، اطلق علي رضوان. شحال مازال الوقت؟ وش عندي ثاني؟ روح وش عندي؟ خليني من في ال vote، ما تهضريش على ال vote، ال vote قلت لك ما تحكي لي عليه كاع. ايه ال vote، الناس بزنسيه كانوا موتى 5 سنين وما متخبيين، وذوك عاودوا يقول لك الحملة الانتخابية، يقول لك الخدمة الوطنية نردها لك 6 شهور، نبني لك طريق في البحر، نزوجوكم، نديروكم، هاو دير لعمرك، هاو دير لعمرك، هاو زوج روحك، انت تنقص الخدمة العسكرية 6 شهور. يا وراهم يكذبوا عليكم. هذه الحملة الانتخابية يسموها الحملة الكذبيه، يكذبوا عليكم عيني عينك في الوجه. تاع قبليش تاع ال vote، كي يلحق ال vote نوري لهم كيفاه، نولوا نتبعوا فيهم في كل مكان ونكشفوهم ونبهدلوهم. الجماعة لا تكذب على الشعب. اطلق لي الفيديو تاعهم، قلت لي ال numéro ها، دير البراءة تاع الخيثر، براءه تاع الخيثر. اقلع النوي. شوفوا يا جماعة البراءة تاع الخيثر، شوف شوف ابناء الوطن في الجزائر العميقة مساكن. شوف تقول لي كوبوي، تقول الحدود تاع المكسيك مع الامريكان. شوف هذو ابناء الجزائر، شو شا صار لهم مساكن. دوك تفهموا القضية وراي. هنايا الذيابه تاع بلديه. السلام عليكم، واش راكم؟ واش الاحوال؟ راكم غاية؟ واش راكم ديروا؟ انا نلعب في ماتش. تلعبوا في ماتش؟ رانا رابحين. كاش منها؟ راكم رابحين ولا خاسرين؟ رابحين. مليح. وهذا اصطاد ولا واش هذا؟ هذه زريبه. هذه زريبه. هذه زريبه تاع غلب. كاش منها؟ وهذه البلدية واش يسموها؟ بلديه الخيثر ولاية البيضاء. وما عندكمش اصطاد زين تلعبوا فيه؟ شدي الميكرو ندير النواظر، راني مانيش نشوف مليح. خلوني ندير النواظر. نعاودوا للموضوع تاعنا. وراكم تلعبوا في الماتش هنا. والبلديه ما خدمتلكمش اصطاد. والو ما بغاوش. علاه ما بغاوش؟ ما نعرف. ياه. نبدل على بها ما بانش. هذه اللي بيعتها الناس يلعبوا في الكاس على والو. خاصنا الكاس. شكون اللي قال لي زريبه؟ انا بالعقل الخيثر مال فيها الذيابه. ريحوا كيما فيها ذيابه بزاف. والسطاد هذا بناتكم البلدية. ورا complexe كيفاه؟ ها هو complexe يا جماعة، complexe مبني عنده 3 سنين، ما حبوش يسلموه، والاطفال يلعبوا في الخلاء. شوفوا يا جماعة المناكر، شوفوا الذيابه تاع الخيثر. عليا ما حلوش. كملوه كملوه، ما بغاش حلو. بالك ما قبلوكمش انتم تلعبوا، بالك يجوا ناس واحد اخرين يلعبوا فيه. والله ما عارف. المهم، واش توصوا السلطات هنا المحلية وما داروا والو ما وين راحت المحليه؟ وين راحت الجزائر؟ وين راحت الحالة؟ وين راحت؟ انا نلعبوا في المقابر. يا تنمشوا المقابر عاد نلعبوا فيه. كيفاه؟ نمشوا المقابر عاد نلعبوا فيه. وكي تروحوا المقبرة ثاني ديروا ماتش في المقبره، ستفوا كاع القبور تاعكم، 11 منا و11 منا. ولا عربي، شكون العربي؟ L'arbitre ما نعرف، النووي، الشيخ النووي هو l'arbitre. هيا المهم، احنا الانشغال تاعكم ندوه. هات الميكرو، هات الميكرو. الميكرو هنا. واش رايكم في النووي في النهار؟ زينة ولا غير صح؟ هيا يا اسمع اسمع، احنا خلاص. شفتوا يا جماعة الخير البراءة تاع الابناء الجزائر العميقه، يلعبوا في الخلاء في العقارب وال fond sable. يا la chute، هات لي la chute، هات لي. هاو النووي دار بيناتي وما ماركاهاش. هاو النووي، يا النووي المهبول، بعثته باش يدير روبورتاج راح يلعب لي في البالو. شوفوا النووي المهبول، النووي شيات. هيا نووي شيات، اضرب اضرب. واه ويلي بهدلني النووي شيات، يا ويلي يا ويلي بهدلني، يا ويلي بهدلني. المهم يا جماعه، قلت لكم هاملك البراءه، استاد الدولة الجزائرية بنات استاد ومركب رياضي عنده 3 سنين وحابس، والبراءة مساكن يلعبوا في الخلاء. عيب ولا غير عيب عليكم يا ذيابه، الذيابه تاع الخيثر، ولاية البيض رضوان هابطين. زيد واحده، هيا اطلق علي يا رضوان. يا جماعة رضوان اطلق لي الارقام تاع الاتصال تاع النووي. اتصلوا يا اخي، قلت لكم الانشغالات، اتصلوا بنا على 38 00 38 01 38 02. اتصلوا طلبوا الشيخ النووي طالع هابط. الانشغالات تاعكم اليوم، رانا استقبلنا بزاف المكالمات وما كناش دايرين حسابنا باللي المكالمات، الله يبارك، ولكن من العدد الجاي نوعدكم باللي نبداو نفصلوا فيها. اتصلوا بنا على الرقم 3800 3801 3802 38 00 38 01 38 02. يا جماعة الخير، الأرقام هذه كي تتصلنا بالعقل، خلينا نفهم المشاهدين، الأرقام هذه اللي بعثتونا ماذا بكم تبعثونا على الحوايج اللي كبار يهموا الرأي العام وحوايج زينة باهي، لا تحتم الحال نجوا لكم نتصلوا بكم. ورانا استقبلنا بزاف، السيد عبد القادر من غليزان، السيد نصر الدين من باب الزوار، بن حرش من وهران، حميروش من المدية، سليماني من المعالمة، السيد محمد من خميس مليانة، تحية ناس خميس مليانة، جمال من البليدة الصومعة، سعيد السيد العيد المدية، عبد الملك من التبسة، عايشة من العاصمة، ولاية معسكر، بن يحيى، السيد رابح من ميلة، بالعراس يعقوب، يعني كل ربوع الوطن. وحنا ان شاء الله هذه الانشغالات راح نخصصوا لها وقت ونكلموكم في الحلقة القادمه، لانه متفاجئنا ما كناش دايرين حساب. الخطرة الجاية ان شاء الله نتفاوضوا مع القناة كاش ما يزيدونا شوية وقت وننظموا الامور ونهضروا على انشغالاتكم ان شاء الله. المهم، اطلق لي الرقم. واش كاين درك؟ محلات رايسه يا جماعه، محلات الرايس يا اخي، على بالكم هضرنا عليهم شحال من خطره، بصح هذه الخطرة في مشريه ولاية النعامه. تحية الناس مشريه ولاية النعامه اللي رحبوا بنا، ناس مشريه الكرمة وناس الخيثر وناس تخميرت، ناس تيارت، ناس النعامه. ضربنا جولة نحو الغرب، ناس طيبين، ناس يحبوا البلاد، ناس صابرين، ولكن راهم يعانوا من الذيابه، الذيابه اللي خلاوها الله لا تربعهم. شوفوا راهم دايرين المناكر. هذيك محلات الرئيس في المشريه. شوفوا اطلق لي الريبورتاج اللي جابوا النووي المهبول من المشريه. هذه التغطية رقم 2 في زيد. بلديه المشريه ولاية نعامه. هنا رانا في طريق ويسموها طريق تيسمولين، طريق تيسمولين، طريق صعيده. رانا هنا عند دائما محلات الرئيس، محلات الرئيس دايرين في طرف الطريق هنا كيف كيف صار العجب. ها هو المحل رقم 1، المحل رقم 1 لتربية النعاج، راهم مستغلينون النعاج هذو، مش اسم محلات الرئيس spécial pour للنعاج. ها محلات الرئيس في مشريه. كما راكم تشوفوا محلات الرئيس في بلديه مشريه استقلاهم خاوتنا الافارقة، خاصة هذه العائلات اللي سقسيناهم قالوا لنا احنا من النيجر. هما في الحقيقة على حسب الرابطة والتحزيمه، هما على حسب الرابطة والتحزيمه وكاع عندهم مده. ها محلات الرئيس هذو انا سميتهم محلات الرئيس في النيجر، بناهم تاع الرئيس بصح جاو لهم تاع خو بعثناهم للنيجر، بنيناهم في النيجر يا الوالي تاع النعامه، خو بنيتوهم في النيجر وخلاص، تاع النيجر ما يجونا ما والو، كون بنينا لهم ثم كي عادوا جاو سكنوهم هنا. يا واش من المنتجات هذه ما نعرف كاع، واش المنتجات هذه كاع ما نعرفوا احنا فهمناها. Bonjour bonjour bonjour، صباح الخير، bonjour. النهار في النيجر. السلام عليكم. امين وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. انتم مين يا الاخت؟ Where are you from? ولا ما كاش فرنسي. ما كاش فرنسي؟ ما كاش. تتكلموا عربي؟ واي شوية عربي. انتم مين؟ واش من بلد؟ عن بلد حق النيجر. نيجر؟ ايوه. انتم تقعدين هون عندكم مده ولا كيفاه؟ فهموني. ولا ما نفهم. راكم ساكنين هنا؟ ما نفهمك حاسبه ولا وما فيش راجل نتكلم معاه بالفرنسي او بالانجليزي؟ ما كاش انجليزي، انا نيجر. نيجر، you are from Niger. نيجر ما كاش فرنسي. OK sister, OK. Bonjour monsieur. Bonjour, ça va? Alors, Bien. Ça va bien? Bien. Vous êtes d'où? Nous êtes des Nigériens. Des Nigériens. Ah. Des familles nigériennes. Ah, Ça fait longtemps انتم راكم هنا؟ Nous, ça n'est pas longtemps. Ça fait combien? Un mois. Un mois. Mais combien شحال راكم هنا من العائلة؟ Les familles هنايا؟ والله, moi je ne connais pas. Moi je ne connais pas combien de familles. Moi je ne connais pas. Alors on peut voir, hein, on peut ندخلوها. السلام عليكم. السلام عليكم. واش راكم؟ لاباس؟ Bonjour. Bonjour. هذو المحلات اللي خصوهم للرئيس، خاصة من الشباب تاع البطالة. مالك جاو سكنوا فيهم النيجر. يا شحال راكم هنا؟ شحال من واحد؟ ما فهمناش، عندهم 3 سنين هما هكذا. كم؟ وراهي بن حبينس اللي قالت لك الدينة تاع النيجر، وراك لا لا بن حبينس. بن حبينس قالت لك انا مستكلفه بالنيجر. وهنا السلطات هنا المحلية وما داروا والو ما. وين راحت المحلية؟ وين راحت الجزائر؟ وين راحت الحالة؟ وين راح؟ راهم يحوسوا عليكم، ما سقسوش عليكم. واحد ما سقسى عليكم. راكم قاعدين هنا في محلات الرايس. على بالكم هذو c'est des locaux commerciaux تاع ال président. هي على بالكم ولا ما على بالكمش؟ ما على بالوش مسكين. C'est des locaux, c'est pas des appartements. C'est pas des appartements sociaux. تاع عندهم مده كبيرة، ولكن كي سقسيناهم قال لك واحد عندنا شهر، واحد يقول لك عندنا نهار، واحد هكا ما على بالكم. باه تعرف تعلموا ثاني، تعلموا الحيلة ثاني من عند les Algériens. المهم احنا اللي يهمنا القضية الاساسية هي محلات الرئيس اللي دائما نهضروا عليهم، جايين مخدومين في الخلاء، abandonnés في مفرغة عموميه، لا حياة لمن تنادي. السلام عليكم. عليكم السلام. صباح الخير. Bien، صباح النور. تتكلم عربي؟ شوي شوية. انتم من نيجر؟ إيه. كم شحال المدة وانتم راكم هنا؟ بالثريا، راه يهضر بالثريا مع خطيبته. يا الحاج صباح الخير. خطيبته راهي في النيجر تعيط. واش راك؟ لاباس. راك مليح شوية؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. الحاج انت راك من المشريه؟ ما انا ساكن هنا. الله يبارك. هذا المحلات هذو عندهم مده هما هكذا. عاود وين راك؟ شحال عندهم قول لي برك. شحال عندهم؟ واحد 4 سنين ولا 4 سنين وهكذا. وهذا العائلات تاع الافارقة النيجيريين هذو شحال عندهم هما ساكنين هنا؟ في هذا العام اليوم الثالث. العام الثالث. راني سقسيتهم قالوا لي اليوم رانا وصلنا وعندنا شهر. قال لك اليوم برك رانا جينا. لا لا، ثلاثة مساكين. السلطات هنا المحلية وما داروا والو ما. وين راحت المحلية؟ وين راحت الجزائر؟ وين راحت الحالة؟ وين راحت؟ وين راهي السلطات المحلية ذي؟ وين راهي الجزائر؟ ورا عاودها لي، نعطيك رشوة، عاودها لي والله نعطيك رشوة على المباشر. عاودها لي السلطات المحلية والله. العام الثالث. راني سقسيتهم قالوا لي اليوم رانا وصلنا وعندنا شهر. قال لك اليوم برك رانا جينا. لا لا، ثلاثة مساكين. السلطات هنا المحلية وما داروا والو ما. وين راحت المحلية؟ وين راحت الجزائر؟ وين راحت الحالة؟ وين راحت؟ هذا تعبير يكفي يعبر على كلش. السلطات المحلية تاع المشريه تاع النعامه رضوان هابطين. اطلق علي يا رضوان، الوقت وقين راح. واش عندنا درك خلاص. اما لا جماعة رضوان les appels، هاطلق لي ال numéro، قلنا السمانه الجاية اعطيك لي ال numéro. يا جماعة هاو الارقام اللي قلنا لكم اتصلوا عليها. نبداو ان شاء الله من العدد الجاي، نخصص لكم وقت مخصص باه نردوا على الانشغالات تاعكم وندرسوا القضية اللي نقولوا قادرة نجوا لكم نديبلاسوا لكم. الرقم هو 38 00 38 01 38 02. نطلبوا النووي اللوز من عند النهار. النهار شرات لي اللوز ومقلي فيه مملح محمص. المهم جماعة هذا هو العدد تاع اليوم. تحية الى الفريق التقني العامل معي رضوان، يا وينكم سموني بالواحد، رضوان على العارضة التقنية، حذيفة ال monteur الكذاب، monteur كذاب، الجماعة تاع l'éclairage واللي يسموه ال son ولا يسموها رضوان. المهم تحية الى امن الوطن القالي في كل مكان، تحية الى الساهرين على امن البلاد GIGF، تحية الى افراد الجيش الوطني الشعبي، حماة الوطن، الدرك الوطني، الامن الوطني، les pompiers اللي راهم في السبيطارات permanence، اللي راهم قاعد يشتغلوا في الجزائر permanence في هذا الليل البرود. تحية الى ابناء الوطن القالي في كل مكان. البارح تحية ثاني الناس البيض، البارح كنا في البيض، كنا في الخيثر، في بوقطب، ايه كنا في البيض، كنا في الخيثر، كنا في مشريه، كنا في النعامه، كنا في عين الصفراء البارح، كنا في تيارت، كنا في سعيدة، النووي في كل مكان. وسوف يدير ratissage زنقه زنقه، دار دار، بيت بيت، يا ذيابه، يتبعكم في كل بلاصة ان شاء الله. اذا حبيتوا تتهناوا منه اضربوه بحبه silencieux، هذا مكان. المهم احنا رانا هنا باه ننقلوا انشغالات المواطنين ونتبعوا الذيابه الفاسدين في الجزائر العميقة اللي خلاوها الجزائر، لحقت وين يبنوا بالتراب ويخرجوا يدوا الصوار ده. المهم تحية من عند النووي النهار تي في، النووي نهار تي في. تحية الى ابناء الوطن القالي في كل مكان. الى هنا ينتهي لقائي بكم اليوم، دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واطلق يا رضوان جيش النووي العظيم. نوي في النهار طالع، نوي طالع، نوي طالع، نوي طالع، نوي طالع، نوي طالع.